لا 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 لا، على الورقة، على الورقة. طيب طبعا الكل غش. عد الطابور يلا. فهمنا اللعبة؟ فهمنا اللعبة؟ يلا. الصوت ماشي. stop stop. عرفتها؟ اسكت. تعال. وجهك لقدام. في تلاعب بالنتائج يا اخوان. يلا يلا استعداد. وجهك هناك. بالضبط كمان مرة ثانية. عرفتيها؟ ما إلي علاقة. يلا استعداد، stop. استعداد، جاهز؟ استعداد، جو. يلا اكتب يلا بسرعة. يلا خلص خلص. اسكت. بسرعة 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 بسرعة. طيب زكر الشباب. ليش يعني؟ في غش في غش. طيب يلا بنات. ايه والله دائما النسوان. طيب بدي منهم يتناقلوا الكرات بحيث حركة واحدة، يعني هذا بده ينقل لهذا، كيف بدك تنقل لي اياها؟ لا هو بيعطيك اياها، هو بيعطيك اياها وانت تمام؟ انا بدي كل واحد فيهم ياخذ نفس اللون اللي معه. هون برتقالي، انت بدك مثلا احمر، بدك يصير معك انت اصفر، بدك يكون معك اصفر، انت النهدي بدك يكون معك نهدي، تمام؟ واحد راح يضل معاه بس كرة الزرقاء هاي، تمام؟ يلا استعد، حركة واحدة، يلا استعداد. اللي ايده فاضية مين هو؟